السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في درس جديد من السلسله ديال الفيديو اللي تندير على لا بيولوجي. اليوم غادي نشوفوا كور جديد لا فلوريستيك. قبل ما نبداو غنشوفوا كيلكو تيب بيولوجيك، اعتمادا على الكاركتير ديال السيكل البيولوجيك يمكن لينا نميزو ما بين جوج ديال لي جروب ديال لي بلونط. عندنا لي بلونط انيال و لي بلونط فيفاس. لي بلونط انيال ولا تتسموا كذلك تيغوفيت، وهما لي بلونط ولا السيكل دو في ديالهم قصيره، يعني دو لاغرين ا لاغرين، من لاغرين حتى لاغرين هاد المده تستغرق ان اني. داكشي اللي تنقولوا لي بلونط انيال. من حدنا تتزيد هذيك السيكل دو في ولا السيكل بيولوجيك المده ديالها تولي طويله، تنتوجهوا فيغ لي بلونط فيفاس. لي بلونط فيفاس هما لي بلونط اللي عندهم سيكل دو في تستغرق بليزيوغ اني. هادو كيلكو اكزامبل: البلي، لورج، المايس، البواشيش الى غير ذلك. غنشوفو كيلكو تيب بيولوجيك غير كإشارة. هاد لي تيب بيولوجيك راه شرت لبعضهم في الكور ديال لا بيولوجي فيجيتال اللي كان موجه بالنسبه للطلبه ديال الاس 2. يعني اللي باقي ما شافش هاد الكور هذا يرجع ليه، راه كاين في القناه. غير هذا مجرد تذكير. لي فانيغوفيت غنبداو بالتيب الاول اللي هو فانيغوفيت. هذاك البريفيكس فانيغو تعني ديما شي حاجه فيزيبل تتبان. فانيغوفيت هما لي بلونت dont les bourgeons se trouvent largement au-dessus du sol pendant la mauvaise saison. L'exemple ديال لي زاربر. شنو بغات تقول لنا هاد الجمله؟ يعني هاد لي فانيغوفيت مين تيكون عندنا موفي سيزون. فاش نقول موفي سيزون يعني كاين واحد الفاكتور دو ستريس. الفاكتور دو ستريس يقدر يكون مثلا هو لا سيشخاس، الجفاف، ولا لو جيل، داك الثلج، ولا المهم فاكتور دو ستريس. السيستم ديال لادابتاسيون باش تادابتا هاد لا بلونت ولا هاد لي زاربر، السيستم ديال لادابتاسيون ديالهم انه تيكونوا هاديك لي بورجون تيبقاو فوق التربه او ديسي دي سول. هذا هو النوع الاول. النوع الثاني كاميفيت. كاميفيت هما الارقام 2 و 3 اللي كاين في الصوره. هما دي بلونت باس، يعني الارتفاع ديالهم ما تيفوتش 50 سنتيمتر، اون جينيرال لينوز. ولكن لينوز، باش نقول لينوز يعني عندهم تحتويو على هذيك لا لينين هي اللي تعطينا لو بوا ولا هذاك الخشب. مثلا لي زاربر هذاك الخشب راه ناتج على هذيك الماده ديال لا لينين، يعني اللي تخليهم لينوز، تعطي واحد الريجيديتي لهذاك الباروا ديال، المهم تعطينا لو بوا ديال لا. دون لي بورجون sont un peu au-dessus du sol. يعني هاد لي بورجون كاينين تا هما فوق السول، ولكن ماشي بحال لي فانيغوفيت، يعني غير شويه. بوندون لا موفي سيزون. ايمي كريبوفيت. هاد البريفيكس ايمي تعني ديما شي حاجه نصف. فين ما تصيب هاد ايمي تعني نصف. ايمي كريبوفيت يعني ce sont des plantes bisannuelles ou vivaces en général herbacées dans les parties aériennes. باش نهضر على لي بارتي aériennes تقصد بها هما لا فوي و لا تيج. البلونت تتكون من جوج ديال لي بارتي. عندنا بارتي سوتيغان اللي هي لي غاسين، والبارتي ايريان هي لا تيج لي فوي. المهم هاد لي ايميكريبوفيت عندهم لي بارتي ايريان مور شاك اني اي روفيان اون جينيرال دو لا سوش شاك اني سويفون. يعني كل عام هذوك البارتي ايريان سواء لا تيج ولا لي فوي تطيح وتتعقب جدا. هادو هما لي ايميكريبوفيت. عندنا ليكزامبل ديال الجيوفيت. الجيوفيت عندنا الارقام 5 و 6 اللي في الصوره. ce sont des plantes vivaces passent sous terre، ماشي اوديسي دي سول، ولكن هاد المره sous terre. لا سيزون ديفافوابل ولا لا موفي سيزون، يعني هما العكس ديال الفانيغوفيت. هاد لي جيوفيت هما العكس ديال الفانيغوفيت. يعني ملي يكون عندنا فاكتور دو ستريس ولا واحد سيزون ديفافوغابل ولا موفي سيزون، السيستم ديال لادابتاسيون عند هاد لو تيب بيولوجيك انه
passe sur terre. كديفينيسيون لي تيروفيت هما كيما قلنا لي بلانت انيال. لي تيروفيت هما لي بلانت انيال. غنمشي نشوفو لي بلانت فيفاس. لي بلانت فيفاس من طبيعة الحال غتكون عندهم واحد التيج اللي هي فيفاس. هاد لاطيج نقدر نميز ما بين جوج ديال الانواع، لاطيج سوتيغان لاطيج ايريان. لاطيج سوتيغان يعني تحت لو سول، لاطيج ايريان نميز ما بين جوج ديال الانواع على حسب الكاركتير ديال لا هوتور. يعني الا كان الهوتور فوق من 30 سنتيمتر في الحاله كنهضر على لي فانيغوفيت، كان قل من 30 سنتيمتر في الحاله كنهضر على لي كاميفيت. لاباراي سوتيغان هما لي غاسين. لي غاسين فيهم تما واحد ديفيرسيتي ولا واحد التنوع. عندنا لي غاسين بيفوتونت، عندنا لي غاسين تيبيغوز، عندنا لي غاسين فيبروز ولي غاسين فاسيكيلي. لاطيج سوتيغان اعتماد على داك البروفوندور بشحال بعيده هي على لو سول، ولا تقدر بعض المرات تكون هذيك لاطيج او غادي سول يعني تيبان منها غير شويه في الحاله ديال ايميكروبروفيت، ولا تقدر تكون نيتمون اونفونسي دون لو سول الحاله ديال الجيوفيت، لان قلنا الجيوفيت هما تيكونوا اونفونسي دون لو سول يعني ما تيبانوش. كريبتو هذاك البريفيكس ديال كريبتو يعني ديما كاشي، داكشي علاش هما في الحاله الاولى تيبان غير شويه من لاطيج قلنا ايمي، غير ايمي تعني نصف، وكريبتو كاشي يعني ايمي كريبتوفيت. اما الكريبتوفيت يعني كاشي نيتمون اونفونسي دون لو سول. ليكزامبل ديال هاد لي تيج عندنا تيج ديال تيبوركيل، بيلب، غيزون الى غير ذلك. لاباراي فيجيتاتيف اعتمادا على ديك لا ليني نقدر نميز ما بين اباراي فيجيتاتيف اللي تكون لينو ولا ايرباسي. لينو عند ليكزامبل ديال لي زارب يعني تيكون عندنا داك لو بوا ولا داك الخشبي. لاباراي ايريان عندنا تيج لي في لاطيج غنعتمدو على لاطيج، ووسط لاطيج غنعتمدو على الكاركتير ديال الغاميفيكاسيون. شنو هي الغاميفيكاسيون؟ يعني لاطيج عندها واحد لاكس برينسيبال، ومن هذاك لاكس برينسيبال تيكونوا خارجين دي بورجو لاتيرال يعني تيكونوا في الجوانب ديالها تيكونوا لي بورجون. الا كان ما كانش هاد الغاميفيكاسيون تنقول في هاد الحاله ان لاطيج سامبل، ولا كانت غاميفي بعض المرات العكس ديالها تيكون غاميفي يعني عندها داك لي بورجون الجنان. اعتمادا على لا فورم تمييز ما بين تيج اللي هي عندها فورم سيلندريك، الا خديت منها واحد القطعه غنصيب فورم ديالها سيلندريك بحال الشكل ديال النخل، ولا كاري. ليكزامبل ديال النعناع، البلون ديال النعناع الا خديت لاطيج ديالها وخديت منها واحد المورسو غنصيبها كاري، ولا الفورم ديال تريونغولير. لا بيلوزيتي، بيلوزيتي يعني هذيك لاطيج تيكونوا خارجين منها بحال الزغيبات بحال الشعيرات، يعني دوك الشعيرات اللي تيكونوا فيها الا ما كانوش هذوك الشعيرات في الحاله تنقول انا هذيك لاطيج كلاف ولا اسبيد. اسبيد يعني البريزونس ديال هذوك لي بوار. كروز او بلان، كروز يعني خاويه من الوسط بحال لاطيج ديال القصب. ديك لاطيج ديال القصب تيقادو منها الناي ولا شي حاجه تكون خاويه من الوسط يعني ما فيها شي حاجه خاويه من الوسط، وتقدر تكون بلان. هذه لاناتومي ديال اون فوي. لا فوي عندها واحد البيسيون لام وعندها لي نيرفير. هاد لي نيرفير يقدروا يكونوا برينسيبال ومنهم تيخرجوا لي نيرفير اللي هما سكوندير على حساب الكاركتير ديال البوزيسيون. تنميز ما بين لي فوي اللي هما التير و اوبوزي. مثلا الفرق ما بين اوبوزي و التير ان في الحاله ديال لي فوي التير تتكون عندنا فوي فيغ لا دروات ووحده فيغ لا غوش، غير ما تيكونش عندهم نفس البوان دو ديبار. لوبوزي حتى هي تكون وحده فيغ لا دروات ووحده فيغ لا غوش، ولكن تيكون عندهم ميم بوان دو ديبار. عندنا لي في فيرتيسيلي سو فورم فيرتيسيل يعني تيكون عندها بحال الشكل ديال واحد الورده واحد البلاصه، تيكون مجموعين في واحد البلاصه طلاتيج على الشكل ديال الورده. ولا تكون عندنا غوزيت بازال تيكونوا على باز ديال لاطيج.
شكل ديال غوزيت. لانسيرسيون ما بين الفوي و لا تيج كاين واحد المسافه، هذه اذا كانت هذيك المسافه يعني اللي الفاصل ما بين الفوي و لا تيج يعني كاين بريزونس ديال واحد البيسيور، في هذه الحاله تنهضر على لي فوي بيسيوري. ما كانش هذاك البيسيور، في هذه الحاله تنهضر على لي فوي اللي هما سيسيل. كاين استيبيل، كاين بحال الشكل ديال واحد الدبليج بحال الخاتم تيكون في هذيك لافي، تيتجمعوا هذوك لي فوي تيعطيو بحال الشكل ديال الخاتم. تنهضر على تيكون يقدر يكون لي كاين ما يقدروش الا ما كانوش يكونوا لي ستيبيل. لا ستريكتير ديال لا فوي تقدر تكون ستريكتير سامبل يعني فوي وحده، ولا تقدر تكون كومبوزي. في الحالة نقولوا ان هذيك لي فوي تكون بزاف ديال لي فوليول. هنا ليماج اللي تبين لي ديفيرونت فورم ديال فوي سواء كورديفورم اوفال الى غير ذلك. هاد لي ديفيرونت فورم غادي تصيبوهم في الكور اللي كاين على القناة ديال لا بيولوجي فيجيتال S2. ديكوبير يعني بتيت ديكوبير ولا غروند ديكوبير، في الحالة غتعطينا إما سيني اونتيير دونتي بحال شكل ديال السنينات الى غير ذلك. نيرفاسيون كيفاش قلنا نيرفاسيون تقدر تكون نيرفاسيون باراليل بحال لوكا ديال الفوي ديال المايز بيني ولا بيضالي شكل طالي ولا بالمي. بيلوزيتي غلابغ اسباد انا شناها لي فوي تاهما بحالهم بحال التاج، يقدر يكون عندهم هذوك الشعيرات في الجناب ويقدر ما يكونش فيهم، يعني ما كانوش تنقولوا غلابغ، كانوا هذوك الشعيرات تنقول اسباد. لاباراي غوبروديكتور، وصلنا لأهم حاجة في لاباراي غوبروديكتور. هذه واحد لاناتومي ديال لاباراي غوبروديكتور. كيما تشوفوا لاباراي غوبروديكتور تتشكل من لي بيتال سيبال ريسيبتاكل فلورال، تيجي من بعدو البيدونكيل فلورال. عندنا لي زيتامين اللي غنشوفوهم من بعد راهما اللي يشكلوا لي غاميت مال. عندنا لي كاربال الى غير ذلك. وسط هاد لي فلور نقدر نميز ما بين لي فلور اللي هما ايزولي يعني سوليتير تكون عندنا فلور وحده، ونقدر نميز ما بين دي فلور اللي هما غروبي اللي بزاف ديال لي فلور تيكونوا مجموعين. في هاد الحالة تنهضر على انفلوريسونس. هاد الانفلوريسونس فيه بزاف ديال لي تيب، مثلا انفلوريسونس سو فورم دو غراب بحال الشكل ديال واحد العنقود ديال العنب مثلا، ايبي كوريم اونبان على شكل ديال المظلة ولا كابيتيل الى غير ذلك. لانفلوريسونس على حساب هذاك السيم ديالو، يقدر يكون سيم بيبير ولا سيم انيبير ولا إليكويدال. لي فلور كاركتير جينيرو مثلا يقدر يكون عندنا الفلور عندها واحد الفورم ريغوليير، تهضر في الحالة على فلور اكتينومورف، ولا تقدر تكون فلور زيغومورف. زيغومورف في الحالة تيكون عندها فورم إيريغوليير. عندنا فلور تريمير. شنو هي تريمير؟ يعني كيكون عندها ثلاثة هذه هي تريمير. ولا بنتامير 5، مثلا لي بيتال سيبال تيكون عندنا دوك 5، هذه هي لي فلور بنتامير. لي فلور انيسيكسي et les fleurs hermaphrodites على حساب لو سكس. ريسيبتاكل فلورال، هادي الشيما اللي تتبين الريسيبتاكل والكونسيبتاكل تتبين ديستانكسيون ما بينهم. يعني نعتمدو على ليكيد دو شاك فيرتيسيل. اعتمادا على داك الفيرتيسيل ممكن نميزو ما بين بيريونت اللي هو سامبل. بيريونت سامبل يعني مكاينش وقعش واحد الدوبلومون. الا كان وقع داك الدوبلومون في الفيرتيسيل تنهضر في الحالة على البيريونت اللي هو دوبل، ويقدر ميكونش هداك الفيرتيسيل باين مزيان. في الحالة تنقول فلور ني. الكاليس هو لونسومبل ديال سيبال،
يعني المجموع ديال هادوك لي سيبال نسميو كاليس. هاد الكاليس يقدر يكون كاديك، يعني هادوك لي سيبال ساهل أن يوقع التساقط ديالهم ولا يسقطوا، يعني التساقط ديال هادوك لي سيبال. يقدر يكون هادوك لي سيبال بيرسيستون في الحالة نهضر على كاليس بيرسيستون، ولا يقدر يكون كاليس اللي هو اكريسون. اعتمادا على هذيك لورغانيزاسيون ديال لي سيبال نقدر نميز ما بين الكاليس اللي تيشكل ما بين ديال لي سيبال في الحالة تيكونوا هذوك لي سيبال ليبر يعني مفرقين، ولا غامو سيبال في الحالة تيكونوا هذوك لي سيبال سودي. كورول هو لونسومبل دي بيتال، يعني في هذه الحالة اللي كانوا نميز ما بين جوج أنواع. غامو بيتال يعني هذوك لي بيتال سون سودي يعني مزليين، ولا ديال لي بيتال يعني هذوك لي بيتال ليبر. وصلنا لوندغوسي. ديسبوزيسيون بارابور او بيتال. بالنسبة لهادوك لوندغوسي تهضر على إيطامين إيبي بيتال. إيبي تعني فوق، يعني أوبوزي أو بيتال. إيطامين ألتيرني بيتال يعني ما بين هادوك لي بيتال كاينين عندنا هادوك لي زيتامين ألتيرني بيتال. سوديغ دي بيريونت يقدر يكونوا هاد لي زيتامين يقدروا يكونوا ليبر دي بيريونت، في هاديك البيريونت يقدروا هما يكونوا ليبر، ولا يقدروا سودي أو بيريونت في الحالات يكونوا على كورول، تيكونوا في الحالة إما سودي ولا ليبر. هادو هما لي زيتامين. غنشوفو ما بين لي زيتامين نفسهم شنا هاديك لا سوديغ الأولى بارابور البيريونت، غنشوفو دابا بارابور لي زيتامين فيما بيناتهم. يقدر يكون هاد لوندغوسي ديال ستيمون في الحالة زيتامين راهما ليبر، يقدر يكون أندغوسي غامو ستيمون في الحالة لي زيتامين راهما سودي مع بعضياتهم. أندغوسي غاميستيمون إيطامين سودي. غاميستيمون إن فوا تسمع غاميستيمون غاموستيمون في الحالة راه إيطامين سودي بار لو فيل، إما سودي بار لو فيل. كاع هاد التيرم ديال فيلي كدا راه غادي تصيبو مشروحين في الكور ديال لا بيولوجي فيجيتال، غير هذا راه مجرد تذكير. يقدر يكونوا أندغوسي غاموستيمون يعني إيطامين سودي بار لو فيلي يعني مزديين بهذاك لو فيلي ديالهم. في هاد الحالة تنهضر على لوندغوسي مونا ديالف ولا لوندغوسي ديالي ديالف يعني اللي كانوا مجموعين كاملين بهذاك لو فيلي. تنهضر على هاد الحالة على لوندغوسي مونا ديالف، ولا كانوا أندغوسي ديالف يعني اشني ديالف يعني كيكونوا مثلا ناخذوا 5 ديال لي زيتامين مثلا هذوك لي فيلي 4 منهم مزديين كاملين في بلاصه وحده يعني ميم دروا، واحد تيكون معزول عليهم ولكن راه مزدي معاهم. في الحاله لوندغوسي تيتسمى دياديف. اما لوندغوسي موناديلف يعني كاملين هذوك لي فيلي تيكونوا مجموعين في ميم دروا ولا ميم اندروا، يعني تيكونوا مجموعين في نفس البلاصه. لوندغوسي سينونتيري في الحالة تيكون عندنا 5 أونتيغ اللي هما سودي، هذا هو سينونتيري. الطاي بارابورا أو بيريونت، إلا كانوا هادوك لي زيتامين انكليز في داك البيريونت يعني ما تيبانوش لينا ماشي ما تيبانوش ولكن بحال داير بهم هداك البيريونت، يعني خاصني نفك هذاك ولا نحيد هذاك البيريونت باش يبانوا لي هذوك لي زيتامين. في الحاله كنقول ايطامين انكليز ولا ايطامين اكس زيرد، يعني فايتين لاطاي ديالهم تيكونوا فايتين هما داك البيريونت يعني متجاوزينو في لاطاي تيبانوا. طاي اونتر ايطامين اذا كانت هذيك لاطاي يعني عندهم ميم طاي. ايزو ديما تعني ميم. أندغوسي ايزودينام يعني ميم طاي. اذا كانت هذيك لاطاي ديالهم مختلفه تنهضر في هذه الحاله على
androcyanidiname. Taille entre étamines. La taille entre étamines, تهضر على androcititradina, androcitidadina. وصلنا لاباغاي دو reproduction femelle اللي هي جينيسي. هنايا غادي نحبس لا فيديو. هادي غادي تكون هي لا بروميير بارتي بالنسبه للكور ديال فلوريستيك اللي مقسم على 3 ديال لي بارتي. البارتي الاخرى غادي نشوفو فيها كيلكو نوسيون نكملو فيها مع لاباغاي دو reproduction femelle اللي هي جينيسي. غنشوفو كيلكو نوسيون هما جداد. والفيديو الاخير ان شاء الله غادي نديرو فيه كومباريزون مع ما بين لي ديفيرونت فامي. كاع ماشي غادي ناخدو كاع لي فامي ديال فلوريستيك، ولكن غادي ناخدو لي فامي برينسيبال وغادي نشوفو كيفاش ممكن نميزو بيناتهم، ولا غنعتمدو على بزاف ديال لي كاركتير. هاد غادي نبنيو على هاد لي دوني اللي خدينا في هاد لا فيديو، يعني أنا فاش غنديرو كومباريزون غادي نبقاو نديرو كومباريزون بين هاد لي كاركتير. واش هاد لي زيتامين عندهم تيكونوا عندهم سودي ليبر، النومبر ديال لي كاربيل غادي نشوفو، واش الكاربيل هي سوبير ولا انفير. يعني اعتمادا على هاد لي كاركتير هم كيفاش غادي نميزو ما بين هاد لي فامي. تنتمنى هاد لي زانفو يعجبوك، ولا عجبك لا فيديو متنساش دير اشتراك في القناه وتبارطاجي مع لي زامي ديالك، غير كمجرد دعم ليا باش نبقى ندير بزاف ديال لي فيديو. وتنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.